عليكم خوتي خواتاتي عشاق أثاث ثقة. كيما عودت لكم أثاث ثقة دائما بجديد. اليوم جبنا لكم les bahuts avec la chantilly تاعو يخرجوا ensemble. اليوم جبنا لكم هذا ال bahut اللي مخدوم بال hêtre، درنا فيه 3 portes plus tiroir، حاجة من نوع الرفيع، كلش شفنا حاجة fort finition toujours عند أثاث ثقة. la base تاعنا هذه هي. هنا اللي درنا فيها قاعة زجاجيه بال noir، l'encadrement تاع المراية درنا كاع bois hêtre، خدمنا le siège تاعو ب l'incision، حاجة الله يبارك. ال bahut تاعو اللي درنا فيه 1 متر 80. نروحو la chantilly تاعو كذا مثليه. هاي لكم خاوتنا اللي درنا فيها 110، درنا لها زوج بيبان في الزجاج ودرنا لها زوج بيبان à panneaux. هاي لكم خاوتنا بالطاجيره finition، واش تشوف من برا تشوف من الداخل. toujours عند أثاث ثقة، la base تاعنا هي la finition. خاوتي خواتاتي، هذا ال bahut مع la chantilly تاعو اللي درنا له السعر تاعو ب 17 و800 برك. خاوتي خواتاتي، حنا ماذا بينا ان شاء الله تجوا لعندنا ونزيدو تشوفوا، نزيدو نوريكم موديل واحد اخر اللي درنا فيه 1 متر 80، درنا له 4 portes، بسم الله، زوج بيبان كبار وزوج بيبان صغار، ودرنا هنايا tiroir، و toujours نخدمو بالرايه تركيه. هاوليكم خاوتنا finition toujours وحده، ودايما نقولوها لكم، حنا la base تاعنا هي la finition. L'encadrement تاعو اللي درناه كاع bois hêtre، درنا له قاعة زجاجيه في ال noir، les côtés والفوقه ب les côtés يخرج ثاني بال noir، يخرج design واحد. نروحو la chantilly تاعو كذا ومثليه. هاي لكم خاوتنا اللي درنا فيها 3 portes بالزجاج و 3 portes à panneaux. هاي لكم خاوتنا toujours bois hêtre، منا درنا فيه زوج طاجيرات بالزجاج وهنا ثلاث طاجيرات بالزجاج و la finition وحده. خاوتي خواتاتي، السعر تاع la chantilly درناه 9 ملايين و800، ال bahut تاعو كذا ومثليه درناه 9 ملايين و800. خاوتي، وان شاء الله تجونا للمحل وتزيدوا تشوفوا la finition باش نكونوا عند حسن الظن تاعكم. نزيدوا لكم chantilly واحدة اخرى اللي خرجت ثاني روعه الله يبارك، finition ما نحكيلكش، toujours من منتوجات اثاث ثقة 100%. درنا له زوج بيبان ouvrantes، حاجة من نوع رفيع. هاي خوتنا درنا فيه ثلاثة les étagères، وحده بال bois والداخل تلفت خيرك يلا، و la finition واش تشوف من برا هاي لكم خوتنا تشوف الداخل اللي خرجت الله يبارك. والسعر تاعها اللي درناه 9 ملايين و800 برك. نزيدو نروحو ل bahut واحد اخر اللي خرجناه موديل شباب ثانيك اللي درنا فيه 2 متر، درنا فيه 4 portes. هاي لكم خاوتنا درنا لكم هنا باب صغيرة avec tiroir، وهنا deux portes، وهنا مخدوم بال multipli، حاجة من نوع رفيع. عند الاثاث ثقة تدي la finition وتدي صحة. L'encadrement toujours نخدموه بال bois hêtre، وهنا درنا له قاعة زجاجيه في ال noir اللي خرج الله يبارك. السعر تاعو اللي درناه ب 12 مليون و800 برك. نزيدو نوريكم ن proposer لكم bahut واحد اخر موديل جديد sans poignées، خدمناه بال hêtre و toujours bois hêtre. درنا هنا فيه deux portes ouvrantes كبار و deux portes ouvrantes صغار avec tiroir. L'encadrement تاعو يخرج كاع bois hêtre. هنا درنا له قاعة زجاجيه في ال noir. هنا المراية تاعو encadrement كاع bois hêtre. وزيدوا خاوتي خواتاتي ناكدوا لكم مليح، هذو les bayots واش راكم تشوفوا toujours من منتوجات اثاث ثقة 100%. والسعر تاعو اللي درناه ب 11 مليون و800 برك. زيدوا ن proposer لكم bahut واحد اخر موديل جديد، ها ليكم خاوتنا اللي درنا فيه 4 portes، واحد زوج صغار هنايا avec la clé. هاي لكم خاوتنا درنا له deux tiroirs هنايا toujours برايه تركيه. اللي خرج روعه الله يبارك. L'encadrement كاع bois hêtre، الزجاج تاعو مخدوم ب l'incision اللي فيه 223، والسعر تاعو اللي درناه ب 12 و800 برك. خاوتي خواتاتي نزيد ن proposer لكم هذا le kit اللي درنا فيه argenterie avec ال bahut تاعو style marocain اللي درنا له السعر تاعو ب 18 و600. هنا درنا لكم زوج بيبان بالزجاج وزوج بيبان ouvrantes finition حاجة شابه toujours bois hêtre. هنا درنا له deux étagères. ال bahut تاعو اللي درنا فيه 4 portes اللي خرج الله يبارك. نزيدو ن proposer لكم الطابله ديالو، الطابله ديالو اللي درناها ب six chaises، السعر تاعها اللي درناه ب 12 مليون و800 برك. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم. وواش نقول لكم، ان شاء الله زيدوا نروحوا premier étage وتزيدوا تشوفوا معنا، تابعونا. خاوتي خواتاتي نزيدوا ن proposer لكم هذا le bahut Versace اللي درنا فيه 4 tiroirs plus deux portes ouvrantes. هنا خدمناه كاع فيرساتشي، ها ليكم خاوتنا. و toujours عند اثاث ثقة نخدمو، كي نخدمو الان نخدمو toujours bois. واش تشوف في ال bois تشوف الخدمة لداخل. ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن تاعكم. هنا درنا لها 4 tiroirs، بسم الله، واحد زوج ثلاثة اربعة. toujours عند اثاث ثقة تشوف رايه تركيه، حاجة من نوع رفيع. اي حاجة اثاث ثقة راه في خدمتكم. هنا درنا لها قاعة زجاجيه بال bronze. L'encadrement تاعو هنايا درنا كاع bois hêtre، وهنا بالمراية l'incision. ها ليكم خاوتنا. خاوتي خواتاتي هذا السعر تاعو الفيرساتشي هذا ال bahut اللي درناه 8 ملايين و800 برك. وان شاء الله يكون عجبكم هذا ال bahut ونزيدو ن proposer لكم bahut واحد اخر. خاوتي خواتاتي نزيدو ن proposer لكم هذا le bahut اللي خرج simple bon. هنا درناه بال design شباب بزاف، la finition ما نحكيلكش، toujours عند اثاث ثقة هذه هي la base. La finition لا ما كانش la finition ما درنا والو. درنا له من تحت pied tomate، هنا جاي arrondi. شوفوا الله يبارك خاوتنا. Le bas درنا motif، le haut كذا ومثليه. L'encadrement خدمناهم كاع bois hêtre. هنا درنا له قاعة زجاجيه في ال noir، les côtés كذا ومثليه، اللي يخرج design واحد. خاوتي خواتاتي نزيدو ناكدو لكم toujours نقول لكم بلي هذا من منتوجات اثاث ثقة 100%. والسعر تاعو اللي درناه ب 11 مليون و800 برك. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم، وان شاء الله دائما تزورونا في الصفحة في اليوتيوب وكثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام.